السلام عليكم. هذه الشبكة الكترونيك عرض الوات عندها واحد المشكل ديال السرعة ثقيلة، كدير لها امارش ما كتمشيش بالسرعة المناسبة. غادي نحاولوا ان شاء الله نشوفوا شنو هو المشكل ديالها. غادي نشوفوه. نزيدو لها الفيتاس ونشوفو. هذا هو المشكل اللي فيها. ان شاء الله غادي نفتحوها ونشوفو شنو هو الحل. خليكم معايا نتابعو ان شاء الله جميع. غادي نفتحوهم، غادي نقلبوها هكا، غادي نجيبولو السيبول المناسب ليه على ما اظن. هذا مزيان. هنا واحد القضيه، هو ان هاد الفيس هذا كنبغيو نفتحوه راه بحال اللي تنزيرو، بحال اللي تنجيو نشدو. هذا هو القضيه اللي هنايا خص بنادم يرد بالو معاها. حاليا هكا نورمالمون حنا تنزيرو، ولكن في هذا النوع من العجانات راك كتفتحها. لاحظوا معايا هكا كيتزير، ولكن هو راه تيتفتح. هانتوما هنا فتحناها، البينيون ديالها مزيانين مفيهمش مشكل. نحاولو نبرونشيوها ونشوفو. كما كتلاحظو مكاينش المشكل هنايا في البينيو، مكاينش تا هو المشكل. اذا يكونوا حلوا هاد الفيسات هادو. ما نساوش كاين واحد الفيس تحت هاد التيكيتا هذا كما غادي نشوفو. ها فين تيتواجد، ما نساوهش نفتحوه حتى هو. من بعد ما حلينا الكوفير كما كنتو راكم تلاحظوا معايا. دابا غادي ناخدو نحاول نزولو هاد الفارياتور، نحلوه ونعبروه. ربما يكون مشكل في الفارياتور. مهما بدو دايس والسرعة كديراطي في البروميان والدوزيام، ربما يكون عندنا مشكل هي في الفارياتور ديال يكون توسخ. بعض المرات كيتوسخ لان الضوء مع المدة تيطلق واحد المادة كتكون خضراء كيتراكم عليها الاوساخ. غادي نحاولوا نعبروه. وهذا هو الفارياتور، هذه كارت النار ديالو. غادي ناخذ القياسات ديالي، غادي نعبرو ونشوفو، ومن بعد نقول لكم اش كاين. بعد ما خدينا القياسات ديالي تنصب بان الفارياتور سليم، ما فيه حتى شي مشكل. دوز هو هذاك تبين بانه في البروميان والدوزيام كيديراطي، بمعنى ان ما كاينش كونتاكت مزيان. كاينش واحد الكونتاكت ملي كدير بروميان، ما كيكونش كونتاكت مزيان. اذا غادي نحاول نغسلو بواحد البرودوي غني على التعريف، بودري واحد DW40. عندي واحد الفتحات هنايا، غادي نحاول نرشف شويه شويه
الرقة ديالو غنحركو هكا، نحركوه شوية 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 شوية. بحال اللي كنغسلوه تقريبا، بحال كنغسلوه وصافي. إلا كان فيه شي شوائب ولا كان فيه شي وسخ، هاد المادة هادي معروف عليها أنها كتزوج الشوائب. غادي نركبو الضوء ونشوفو إن شاء الله. بسم الله. شوفوا معايا، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صافا ما بقاش يديراطي. هانتوما كتشوفوا بروميير تيدور مزيان، دوزيام تروازيام كاتريام خامسيام سيزيام. الحمد لله المشكل تفك. تصاب هاد الفارياتور هذا، تصاب توسخ وبقوة الخدمة والضوء، طاق واحد المادة كتكون لزيزة مع الغبرة ما كيبقاش يدير كونتاكت. الحمد لله هذا هو المشكل اللي فيه، وفقنا الله صوبناه. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، وما تنساوش ديروا لنا واحد التعليق بسيط، وقرعوا الجرس وابونيو، والله يكثر خيركم. لكن قبل ما نجمعوا الماكينه ان شاء الله غادي نحاول نيطوي هاد لاكريس اللي هنايا قديم ونعوضوه بكريس واحد اخر جديد باش تتم العمليه في احسن وجه. نكملوا ان شاء الله. بعد ما نظفنا هادي عاد نحاولو تا هذا نظفوه، هذا الراس هذا. من بعد ما قمنا بالتنظيف ديال هاد السيبور اللي تيشد الراس ديال العجانة، كما كتلاحظوا معايا اللاكس مزيان ما فيهش حتى شي مشكل. كذلك الباكا ديالو حتى هي ما فيهاش حتى شي مشكل، مزيانة كما كتلاحظوا معايا. البينيون حتى هي سليمة ما فيها والو، حتى الباكا ديالو هنايا مزيانة الحمد لله ما عندها حتى شي مشكل. غادي نديرو لها شوية ديال لاكريس. بسم الله. نقومو بالتشغيل ديالها نشوفو. بسم الله. بسم الله. صافا راهي مزيانة
كما كتلاحظوا الفيتاس الاول كيدور سميت مزيان حتى الصداع ما بقاش مزيان الفيتاس مزيان. الحمد لله شكر الله وفقنا. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو تابونيو وديروا مشاركه للفيديو وتقرعوا الجرس. شكرا لكم. الله يعاون.